خايبة انت ما تستحين بمحرم وتحفين، مو حرام مو عيب من الامام الحسين. رخصتك يا ابو عبد الله، العدد طلق رشد وما يقبل. واذا على ابو رشدك شلون؟ قبل تدرين شو نسوي؟ ايه؟ والله التلفزيون ما نشغله، نظل سنين سنين التلفزيون ما نشغله، يا سنين شهر كامل. اروح بشوار برشد يطلقني. واذا شوار بيك هو انت على اساس بيك مواصفات مال بنيه. يطلقني. مواصفات كلها مال زدمه. والله العظيم بس ما حتى نوثه ما بيك. سويت تاتو؟ اي سويت. قبر يا ويلي والله قبر. انت مقتنع بوجهك؟ اني؟ ايه الله يساعدكم يا الرجولة، الله يساعدكم. مو زوارت راحت من عين زيارتهم؟ لا عادي عادي. ولا شنو من عين زيارتهم؟ وانت وجهك مصخر. هالقطع هذا رجلك يحبك. قطع الخيط. مو قلت عليك رجلك، يحبك؟ ايه صدق؟ زياد يحبك. هواي. صخام الصخموه والله الصخموه هذا. خايبة انت ما تستحين بمحرم وتحفين، مو حرام مو عيب من الامام الحسين. رخصتك يا ابو عبد الله، العدد طلق رشد وما يقبل. واذا على ابو رشدك شلون؟ قبل تدرين شو نسوي؟ ايه؟ والله التلفزيون ما نشغله، نظل سنين سنين التلفزيون ما نشغله، يا سنين شهر كامل. اروح بشوار برشد يطلقني. واذا شوار بيك هو انت على اساس بيك مواصفات مال بنيه. يطلقني. مواصفات كلها مال زدمه. والله العظيم بس ما حتى نوثه ما بيك. سويت تاتو؟ اي سويت. قبر يا ويلي والله قبر. انت مقتنع بوجهك؟ اني؟ ايه الله يساعدكم يا الرجولة، الله يساعدكم. مو زوارت راحت من عين زيارتهم؟ لا عادي عادي. ولا شنو من عين زيارتهم؟ وانت وجهك مصخر. هالقطع هذا رجلك يحبك. قطع الخيط. مو قلت عليك رجلك، يحبك؟ ايه صدق؟ زياد يحبك. هواي. صخام الصخموه والله الصخموه هذا. خايبة انت ما تستحين بمحرم وتحفين، مو حرام مو عيب من الامام الحسين. رخصتك يا ابو عبد الله، العدد طلق رشد وما يقبل. واذا على ابو رشدك شلون؟ قبل تدرين شو نسوي؟ ايه؟ والله التلفزيون ما نشغله، نظل سنين سنين التلفزيون ما نشغله، يا سنين شهر كامل. اروح بشوار برشد يطلقني. واذا شوار بيك هو انت على اساس بيك مواصفات مال بنيه. يطلقني. مواصفات كلها مال زدمه. والله العظيم بس ما حتى نوثه ما بيك. سويت تاتو؟ اي سويت. قبر يا ويلي والله قبر. انت مقتنع بوجهك؟ اني؟ ايه الله يساعدكم يا الرجولة، الله يساعدكم. مو زوارت راحت من عين زيارتهم؟ لا عادي عادي. ولا شنو من عين زيارتهم؟ وانت وجهك مصخر. هالقطع هذا رجلك يحبك. قطع الخيط. مو قلت عليك رجلك، يحبك؟ ايه صدق؟ زياد يحبك. هواي. صخام الصخموه والله الصخموه هذا.